بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. البنات، السلام عليكم. اليوم الى لاحظتوا البنات غادي نديروا واحد الخرجه خفيفة ظريفه. غادي نديكم للحدود الجزائرية المغربيه. هاد البلاصة هادي رحنا غادي نبديو من اكدال، الحي ديال اكدال، على الطريق ديال سيدي يحيى الولي. وغادي نخلي لكم واحد الفيديو كنت درتو على الخرجه ديال سيدي يحيى، غادي نخليه في صندوق الوصف اللي بغات تولي تشوفوا. راها خرجه غزاله. المهم هذه هي الاخرى، الطريق ديال الحدود. هنايا رحنا على طريق بوشطاط، غادي نمشيو نيشان، غادي نمشيو بوشطاط غادي تجينا على اليمين وحنا غاديين نيشان. علاش تسمات البنات؟ قلبت ولقيت على انها علاش تسمات الحدود جوج بغال، لان قال لك بكري كانوا يقولوا الارض اللي حرتوها جوج بغال في نهار واحد، يعني ديك الارض اللي عليها الحدود هي مقياس ديال الارض اللي يقدروا يحرتوها جوج بغال في نهار واحد. انا هكذا ملي قلبت على الاسم ديالها هكا لقيت. البنات، كنت قلت لكم على ان المرة اللي دازت في الفيديو ديال دار النسيم كنت قلت لكم على ان في طريق الحدود كاين بزاف ديال الفضاءات. هي هذا حتى هذا فضاء لوكسور، يعني كاين فضاءات غزالين. هذا قصر لوكسور حتى هو فيه la piscine، فيه يعني حتى هو restaurant، يعني حتى هو غزال تبارك الله. هاد الطريق هذه نتاع الحدود الجزائرية المغربية فيها بزاف ديال الفضاءات. وبهذه المناسبة كنحيي جميع البنات اللي معايا من الجزائر، بناتي، خواتاتي، صحاباتي، حباباتي. المهم كان نحييهم واحد التحية كبيرة وتحية حارة ونقول لهم الله يجازيكم بخير والله يجعلها في ميزان حسناتكم. هنايا البنات هذا هو الفضاء ديال دار النسيم، يعني هذا المفضل لدي. هذا هو اللي كنا تعشينا فيه، درت فيه واحد الجولة ليلية. حتى هو غادي نخليه في صندوق الوصف اللي بغات تشوف الفيديو اللي مازال ما شافتوش. هذا حتى هذا غزال، فضاء كبير وغزال، وهانتوما تشوفوا يعني جاي على مساحة طويلة تبارك الله وما شاء الله. انتم تشوفوا الطوموبيل جبادة وما شاء الله عليه. حداه مباشرة كاين واحد الفضاء واحد اخر ديال تبارك الله، شفتوا شحال كبير. وكاين واحد الفضاء حداه عاوده كاين سميتو فونتانا، و en face ليه كاين فضاء واحد اخر والله ما عرفتش كي سميتو. زعما ما شاء الله ما شاء الله، كاين بزاف ديال الفضاءات ما شاء الله ولا قوة الا بالله. الطريق غزاله وزوينه البنات. زعما اللي عندها الوقت وعندها الامكانيات بحال درك في الصيف، يعني هكذا في العشية ملي تبرد يكون الجو غزال تجي لهنا. هذا يمكن هذا واد الذهب، هذا الفضاء ديال واد الذهب. هذا عاوده كاين فضاء تروب طري، المهم شي حاجة والله الا نسيت على سميتها. حتى هذا فضاء كبير وما الصراحة ما عمرو دخلت له، يعني حتى هو فضاء غزال فيه قاعة الحفلات، فيه يعني مجهز حتى هو، وحتى هو على مساحة كبيرة ما شاء الله. سميتو تروكاديرو، تروكاديرو، تروكاديرو. ما شاء الله بزاف، شحال قدك ما تحفظي. هنايا قربنا الحدود البنات، ها هي الحدود نيشان، وعلى اليسار مطار الناظور ومطار وجده انقاد والناظور اللي بغاو يمشيو يعني يختصروا الطريق. واش غادي نقول لكم البنات، بنات الجزائر، راني كنت جاية زعما راه غير نسيت صاكي وما كنت جاية انا وهبه نضيفوا عندكم. هنايا هذا هو الحدود، هذه كاينه حتى هذه فضاء زكارت، زكاكارت، زكاكارت. هذا فضاء لاصق مع كيقولوا له مع الحدود، وفيه محلات وحداه محلات تجارية. هذاك الفضاء فيه restaurant، فيه كافيه، فيه وملاصق على الحدود. واش غادي نقول لكم البنات، نطلب من الله يلاقينا في شي ساعة ومرحبا بكم بنات الجزائر كاملين، مرحبا بكم. هذا هو الحدود، ونقول لكم الله يجازيكم بخير، وما تنساوش الاشتراك في القناة لأول مرة غادي تدخل. أحبكم في الله واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.